أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم क्लैप नहीं करते اللطيف लाइला पढ़ो आप भी। الخبير الحليم العليم الغفور الشكور الحليم الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم العليم المجيب الباسي الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الوليم العليم المبدي المعين المحسن المعيد الحي القيوم الماجد الماهد الواحد الصمد القابض المقتدر المؤوز المعوذ الأول الناصر الظاهر الماهد الواحد المتعال والمتواب المتقيم الغفور الرحوم ماجد المكيز الجلال والإكرام المرسل الجامع الغني المبدي المهدي الظاهر الحافي النور الهادي البديع الباسي المعمز المشكل الصبور. माशाल्लाह जज़ाकल्लाह माशाल्लाह मामा के शहजादे। भाई ने क्या पढ़ा है? क्या पढ़ा भाई ने? आपने क्यों नहीं पढ़ा? लाइक सब्सक्राइब शेयर बाय बाय। आप भी कहो लाइक सब्सक्राइब शेयर करो।